في وسط زحمة الحياة والدنيا كلها بتجري بينا، ساعات بنسمع خبر بيوقف الساعة ويخلينا نراجع كل حساباتنا من ساعات قليلة جدا. الوسط الفني كله في صدمة هزت القلوب وبكت العيون. ناس كتيرة جدا ما كانتش مصدقة فنان شاب وشه كله رضا وطاقة ساب دنيتنا في لمح البصر. السؤال اللي مال السوشيال ميديا والشارع المصري من الصبح: ليه الخبر ده بالذات ووجع قلوب الناس دي كلها؟ وليه الوسط الفني كله مقلوب وبيتكلم عن الشاب ده بحسرة وكسرة قلب غير عادية؟ الحكاية مش مجرد ان اللي حصل ده بطل او فنان حقيقي، ان هو حتى عاش شقيان وحتى لما رحل كان بيعافر علشان حلمه. لا، كملوا معانا الفيديو للآخر عشان تعرف قصة عريس الجنة اللي أبكى الملايين النهاردة. الشاب ده ما كانش مولود وفي بقه معلقة دهب، ولا كان من الناس اللي بتطلع الترند بالمنظرة. ده كان خريج المعهد العالي للفنون المسرحية، يعني دارس وموهوب بجد. شارك في أعمال محترمة جدا والكل تنبأ ليه بمستقبل كبير، وخصوصا بعد ما أخد جوائز عن بعض أفلامه. الوجع الحقيقي والسر اللي خلى زمايله الممثلين يبكوا عليه بالدموع انه كان عريس جديد متجوز من 5 شهور بس. في شهر يناير اللي فات الشاب ده كان بينزل من بيته كل يوم يشتغل في مجالات تانية صعبة بعيدة عن الفن عشان يقدر يفتح بيته ويصرف على حلمه ويحمي كرامته. كان بيسابق الزمن، بيشتغل ليل ونهار وفي عز شقاه وفي تصويره كانت ضحكته ما بتفارقش وشه ومستحيل تلقى حد زعلان منه. يوم الحادثة خلص شغله في مدينة الإنتاج الإعلامي، كان راجع لبيته ولزوجته اللي مستنياه وهو بيعدي الطريق في منطقة الشيخ زايد، وفي ثانية واحدة عربية طايشة مسرعة صدمته. انتقل للمستشفى والدعوات كانت بتحاول تحوطه من كل مكان، لكن إرادة ربنا كانت أسرع وصعدت روحه الطاهرة لرب كريم. النهاردة الوسط الفني كله اتشح بالسواد وسافروا وراه لمسقط رأسه. الجنازة كانت مهيبة والدموع والانهيار كان سيد الموقف. أصحابه واقفين مكسورين وزوجته الشابة بتودع حبيبها وعمرها اللي ضاع في لحظة. الشوارع كلها كانت حزينة والكل بيودع بطل كافح لحد آخر نفس في عمره. القصة دي بتفكرنا إن الدنيا فانية وإن السيرة الطيبة هي الحاجة الوحيدة اللي بتعيش بعد ما الإنسان يمشي. الوسط الفني يودع اليوم ببالغ الحزن والأسى الفنان الشاب المحترم اللي رحل وساب وراه درس في الرجولة والكفاح. بنطلب من كل اللي بيشوفنا دلوقتي إن هو يوقف كل حاجة في إيده وإنه يدعيله ويكتب في التعليقات: الله يرحمه الفنان كريم